بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم حبايبي في قناتكم اطبخ ودبر وفر مع بناتي. كل لحظه يا رب وانتم بخير، كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. النهارده باذن الرحمن فيديو جديد بقى للفراخ البيضه، والنهارده لتربيتها بقى. خلي بالكم انا جايباها زي ما هي، زي ما انتم شايفين كده، ده عمر اسبوعين يا جماعه. جايباها من الزراعه، يعني زي ما بيقولوا متحصنه. ما خدتش ما عملتش، ما جبتلهاش اي ادويه بصراحه ولا اي حاجه خالص. هي واخده تحصينها في الزراعه هناك. وبعدين انا اشتريتها منهم كده الحمد لله رب العالمين. العمر يا جماعه ده اسبوعين. نقيتهم كده الحمد لله، ربنا يكرمنا يا رب فيهم كده وما يخسرنا. لان بصراحه انا كنت خلاص رافضه بصراحه، قلت خلاص ما عدتش هربي فراخ ولا عدت هربي طيور والله. بس لقيتني فعلا مانيش عارفه، مش عارفين نتحرك وزي ما بيقولوا بقى، يعني اجي اشتريها الاقيها غاليه قوي. قلت لا ده حرام بجد، لا ده انا هرجع تاني واربي طيور تاني. فالمهم ما صدقت لقيت ان الزراعه فيها فراخ دايما، وعلى فكره دايما بيبقى عندهم فراخ حمراء. فالنهارده اول مره بصراحه بقالي كتير ان انا الاقي عندهم فراخ بيضه، فلما لقيتها قلت لا ده على طول انا هروح اشتري منهم. المهم ان انا جايبه الفرخه من دي يا جماعه ب 40 جنيه. طيب ب 40 جنيه علشان خاطر خلي بالكم ان هو في السوق ب 28 جنيه كتكوت، اللي هو عمر يوم. دول بقى لهم اسبوعين، يعني خلاص الحمد لله رب العالمين. التحصين بتاعهم خدوا تحصينهم، خدوا خلاص يعني انا جايبه لهم من العليقه اللي هي الناعمه دي لمده اسبوع ان شاء الله، وبعد كده خلاص هبدا ادي لهم الوسط. فالمهم زي ما انتم شايفين كده بقول لكم متحصنين الحمد لله رب العالمين. وانا كمان لما جبتهم ما هقدرش اطلع بصراحه احطهم على السطح بقى وافضل طالعه نازله عليهم كده. انا خلاص انا دول عايزين اهتمام ومراعيه لهم جامد. فانتوا زي ما انتم شايفين انا عملت في البلكونه اللي عندي في المطبخ خلاص، حطيت لها فرشت لهم اهوت النشاره، وعملت لهم لمبه يا جماعه فوق اهيتي. لو انتم شايفين اللمبه ديتي اللي هي الموفره، يعني الحمد لله بقول لكم الفتره بتاعه التحضير بقى والحاجات اللي هي بتبقى اللمبه اللي هي الحمراء، والحاجات اللي بتاخد كهرباء كتير وكلام من ده وتدفيه وكله عدى المرحله دي الحمد لله. فانا جبت لهم اللمبه اللي هي الموفره ديتي بشغلها بالليل بس. وفي نفس الوقت انا فاتحه كمان على اهو، شايفين الباب انا فاتحه زي ما انتم شايفين اهو. الباب مفتوح، والسقف بتاعه اهو. شايفين انا عامله غلط مغطيه السقف بتاع البلكونه ولها باب كمان اهو. بس انا قافلاه دلوقتي، فاتحاه دلوقتي علشان الجو حر موت موت. فانا فاتحه كمان، وخصوصا ان المطبخ عندي كمان قبل شرقي، يعني حر حر فعلا هو بيطل على الجنينه. فالمهم انا فاتحه كده. خلي بالكم ده انا بكلمكم ان ده ما يكلفنيش، ما يكلفنيش الوقت كهرباء، لاني خلاص بقول لكم اللمبه موفره. وفي نفس الوقت انا بشغل فاتحه الباب، فاتحه الباب عليهم، عاطيه لهم وسع كمان في البلكونه اكتر عشان يعرفوا يتحركوا اهو. اللي بيقعد على الارض هنا واللي بياكل اهو الحمد لله. وفي نفس الوقت يعني مانيش خايفه من الجو ولا من الهواء ولا حاجه، لان الاضاءه جايه لهم حلوه. حاجه تانية كمان الايه الهواء نفسه ما هوش جاي لهم مباشر بقى عليهم، لا ده هي نسمه كده بتيجي من بعيد كده، بتهوي المكان نفسه وبتهويهم. بس ما هوش مروحه مثلا ولا هو بحري يبقى الهواء جاي عليهم على طول. والجو نفسه جو صعب بصراحه، يا ربنا يفكها يا رب من عنده. يعني جو مناسب قوي، لان اربي النهارده من غير توفير، من غير اقصد بتوفير يعني، من غير ما اكلف نفسي حاجه. لان مش هكلف نفسي الكهرباء الزايده، مش هكلف نفسي بقى ان انا اقعد ادفي واقعد مش عارفه اقفل البيبان عليهم وكلا. لا ده انا سايباهم براحتهم خالص، لدرجه ان انا حاطه لهم، شايفين انا قافله الوقت بدل الباب بتاعهم اهو. الباب بتاعهم اهو، لا انا قافله الوقت بكرتونه اهي. هم بيدخلوا في قلب الكرتونه ديت اهو، هم بيدخلوا كده كمان فيها عشان خاطر لو جت نسمه شمس ولا اي حاجه بيدخلوا في الكرتونه دي. والوقتي انا موسعه لهم البلكونه خالص زي ما انتم شايفين اهو. فالمهم انا حطيت لهم الوقت العليقه بتاعتهم يا جماعه، العليقه السمسم البادي اللي هي بنجيبها عمر يوم لغايه ما يقضم كام، يقضي مثلا كده حوالي انا عندي الوقت لغايه ما ان شاء الله باذن الرحمن يكملوا كده معايا الاسبوع. بعد الاسبوع ان شاء الله هبدا ادي لهم علاقه وسط. وبعد كده باذن الرحمن يا رب يبقى في النهايه خالص هيبقى العلاقه الكبيره بقى اللي هي الخشنه ديتي لغايه الذبيح. بس بقول لكم الحمد لله رب العالمين. انا كل شويه عماله ابص حتى اسال الكتكوت النهارده بقى وصل ل 28 جنيه، ما اعرفش ليه. بعد ما كان سبحان الله يا رب، بعد ما كان ب 18 و19 النهارده لقيته ب 28. قلت لا ده يبقى الحمد لله بقى الوقت انا ما جبتهم كده ما يعني هيبقى ارخص.
لان خلاص زي ما بيقولوا يعني ايه، الفتره بتاعت اللي بتبقى عذاب شويه عدت الحمد لله. فده فراخنا بقى النهارده عمر اسبوعين، يا ادعوا لي كده ربنا يكرمنا فيهم وما يخسرنا باذن الرحمن، ويكبروا كده على خير، واحنا مع بعض ان شاء الله اهو. وانا بالنسبه لي ماناش هطلعهم فوق يا جماعه علشان ابقى متابعاهم كده على طول. يعني خلي بالكم انا بحط لهم الاكل من الصبح، من الصبح بدري، يعني من بعد مثلا صلاة الفجر كده او حاجة، بحط لهم عشان ده بيبقى لسه الجو طري شوية، بحط لهم الاكل بتاعهم. تمام. احط بقى ممكن بقى احط عليه عندي بصل وتوم باودر، بحط لهم كده على ان يدي ريحة كده عارفة للتنفس، يبقى حلو لهم كمان ولصدرهم يتفتح. طيب بعمل ايه كمان؟ بستقبلهم بقى. انا اول ما استقبلتهم على ميه بعسل اسمر، بعسل اسمر بقى. لان هو الراجل نفسه اللي في الزراعه قال لي معاملين كل حاجه، مش عايزينك تحط لهم اي حاجه خالص. فانا بس يعني احتياطي قلت عشان نقلتهم من مكان لمكان اعمل لهم كده. استقبلتهم واستقبلتهم على ميه بليمون عشان اي تقاوم اي ميكروب، الحمد لله رب العالمين. طيب العليقه بقى، العليقه كمان بحط عليها حلبه يا جماعه، بحط عليها في اسمه بصل وتوم باودر، علشان والله وبصل كمان ناعم بقطعه ناعم خالص كده واحطه، بيبقى يعني عشان لو اي برد اي حاجه في من مكان بنقله من مكان لمكان لازم اعمل الموضوع ده. فالوقت باذن الرحمن يا رب كده ربنا ما يخسرنا فيهم. ادي بقى هم ده اللي انا عملته بس. وبقول لكم العليقه بتاعتهم عليقه سمسم لغايه ما نخلصها ان شاء الله، وبعد كده نجيب العليقه الثانيه، وربنا يا رب كده ما يخسرنا فيهم ويكرمنا فيهم ربنا كده. وان شاء الله هنبقى مع بعض باذن الرحمن على طول، هنشوفهم مع بعض كده على طول باذن الله. لان بقول لكم مش ناويه اطلعهم فوق علشان يبقوا جنبي كده على طول، اهتم بيهم بقى. بدل طلوعي ونزولي ما هقدرش بصراحه. الحاجة التانية كمان اني بقول لكم طول ما هم جنبي كده انا متابعاهم، متابعة درجة الحرارة بتاعتهم، متابعة الوقت افتح الباب بتاعهم امتى، اهوي المكان امتى، امتى مش عارفة اغطي السقف بتاعهم، كلام من ده. فطول ما هم جنبي كده انا متابعاهم اهو. بحط لهم الاكل الفجر يا جماعة لحد ممكن للساعة 10 كده ولا حاجة. اول بقى ما لما الدنيا خلاص اكشف عليهم بقى وافتح الباب واسيب وحوش الاكل من قدامهم خالص لحد بقى بعد العصر كده. بعد العصر الجو طر خلاص اهو. طبعا الميه ما بتشالش من قدامهم، انما بعد العصر الجو بقى طري خلاص الحمد لله اهو. بقوم حاطه لهم بقى نفس الكلام، وبحط لهم كميه بسيطه بس، ما بحطش اكل كتير عشان ما يفوتش قدامهم او يعملوا عليه بقى ايه الاخراج بتاعهم وكلام من ده ويبهدلوه. انا بحط على القد علشان لما ياكلوه ارجع احط لهم تاني يبقى الحاجه نظيفه، ما يتبهدلش خلاص الاكل قدامهم. فزي ما انتم شايفين اهو احنا دلوقتي بعد العصر خلاص قرب المغرب، فده تاني مره احط لهم اكل فيها. هيفضل باذن الرحمن قدامهم لغايه ان شاء رب العالمين، هو بياكلوا براحتهم كده، هيفضل قدامهم لغايه باذن الله يا رب. ممكن لو انا يعني على السهره خالص ممكن احط لهم، او على الفجر ان شاء الله زي ما انا معوداهم كده. انا بحط لهم بصراحه مرتين بس في اليوم، وربنا ما يخسرنا فيهم كده يا رب ويكرمنا باذن الرحمن. ان شاء الله اقابلكم على خير، وادعوا لي كده ربنا يكرمنا عشان هيبقوا مع هقول لكم اتكلفوا ايه بالظبط. وده ان انا بعمل دلوقتي الاكل بتاعهم بحسبه لهم، وبحسب طبعا ثمنهم وكل حاجه كلهم. هقول لكم في نهايه الدوره بتاعتهم اتكلفوا قد ايه باذن الرحمن، واقول لكم ايه الاوفر. بس انا عارفه ان هو الاوفر طبعا ان التربيه. وربنا يا رب ما يخسرنا ان شاء الله. نتقابل بقى في يوم جديد على خير يا رب. سلام عليكم.